finition ما شاء الله. Double V، هاتي شحال ماشي. Carton premièrement. ليك شحال ماشي؟ ماشي 9000 خوتي، معمر مجمول، carte grise صافيه، 125، فيه سيراميك. شو هنايا وين كاين حاجة تعني له، فيه سيراميك هنايا في الجوندا وفيه céramique. Moto double V خوتي، بسم الله ما شاء الله. فيه قبضه نتاعو هكذا، حاجة الاولى d'origine، l'autobloc d'origine، cache moteur، cache radiateur، المهم مجمول خوتي. هاوليك بسم الله ما شاء الله. اللي m'intéressé يعيط، هذا ال numéro تاعي نحط لكم هنايا، اللي يحب اي حاجة يعيط لي. ما فيه صبيغه، ما فيه والو خوتي، double V ما شاء الله. هاوليك والمشياني قلت لكم، هاوليك شحال ماشي، هاوليك ماشي 9000. وراح نبيع لكم ها من الدار، ماشي زعما راح نخدع ولا، الحمد لله الناس تعرفنا. والسومه تاعو 220. هاوليك déjà للناس اللي تعرف، هاوليك السيراميك اللي باش تغلفوا برك واحد 7 ملايين، l'essentiel خاوتي. هاوليك ال numéro تاعي وعيطوا لي.